بال 2015 بالدوام، واتصلت على اهلي وعلى ام محمد، قمت اسولف وياها، وبعد ما سالتها عن اوضاع اهلنا ومدري شنو، دخلنا بجو الرومانسي والحب، وقمنا نسولف بالرومانسيات والحب وهاي، وانا ينضحك عليها بسرعة، بس تحكي لي المرة بالرومانسيات والهاي احتل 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 حيل. المهم سولفت له بالرومانسيات والضحك والسوالف والحب والاعجاب ومشتاق، او واحد يقول للثاني مشتاق لك، على اساس ما ادري وين رايح، لدبي ما ادري وين، ومشتاق لك وكذا. قالت والله، قلت لها شنو الوضع؟ قالت والله منهدك البيت اظلم. قلت صدق كذي هيك انا منور بالبيت، هيك يعني بنظر ام محمد بان انا نور بالبيت. والله العظيم الا نزل، طلبت مساعدة اخوي، انا عندي بي ام رياض مسكر، وهي اجت تعد 200 وي السريع. خويا ماكو ساعات انا طبقت بباب اهلي، يمكن ساعة ونص سويتها من بغداد، طبقت بباب اهلي. المهم بعد البيت راح ينور، اجيت انا وقعدنا نسولف انا وياها شنو. قالت لي كانت مو مريت على السوق؟ قلت قالت ما جبت لنا قلوبات وياك للبيت. قلت كان ما قلتي لي؟ قالت شو القضية، مو قلت لك من عصر من خابرتك قلت لك البيت من هذاك اظلم. هاي الصدمة، قلت هاولش يعني البيت اظلم، يعني لبالي مشتاقت لي، يعني بدوني البيت عندك اظلم. قالت لا ايش القضية؟ قلت لك البيت اظلم. سالتني شنو وضعكم؟ قلت لك البيت من هذاك اظلم، احترقت القلوبات مال الصالح احترقن والبيت اظلم. يعني انت مو انا المنور كنت بالبيت ولا ببالي هيك، وطلبت اجازه ومساعدة وديت امشي 200. صديق كذي لبالي والله لبالي انا بدونه اظلم.